فإنه لا يقبل إلا الطيب من الأقوال والنوايا والأفعال والإنفاق. قال جل ذكره: إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. إليه دون سواه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. ولا كلمة أطيب من قول لا إله إلا الله، ولا كلمة أطيب ولا أعظم ولا أجل من قول لا إله إلا الله. فإن الله نصب الموازين وأقام البراهين وأقام الجل وخلق السماوات والأرض، كل ذلك من أجل أن الخلائق يتعبدون بهذه الكلمة العظيمة الجليلة مبنى ومعنى جعلنا الله وإياكم من أهلها.